بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. حتى وقال لهم خزنتها ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة صوت جميل جميل. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. كنت الفاسحة تعجبني ما شاء الله سبحان الله.
فنعم أجر العاملين. ما شاء الله. وترى ما شاء الله. وقضي بينهم بالحق. ما شاء الله. وقيل الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. والسماء والطارق. ما شاء الله. ما شاء الله. وما أدراك ما الطارق. ما شاء الله. النجم الثاقب. ما شاء إن كل نفس لما عليها حافظ.
الله والسماء والطارق ما شاء الله ما شاء الله وما أدراك ما شاء الله ما شاء الله فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر ما شاء الله بارك الله في صوتك وعمرك يا أخي بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله بارك الله ما شاء الله وما ما شاء الله ما شاء الله بارك الله لا إله إلا الله لا إله إلا ما شاء الله الله أكبر والله أكبر ما شاء الله ولله الحمد
بسم الله الرحمن الرحيم والسماء وما ما شاء الله. النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ ما شاء الله. فلينظر الإنسان ما شاء الله. ما شاء الله. من بين الصلب والترائب ما شاء الله. إنه على رجعه لقادر ما شاء الله. إنه على رجعه لقادر ما شاء الله.